السلام عليكم، مساء الاول، مرحبا بكم معنا toujours في محلات الثقة. لطلباتكم toujours رانا toujours نوفوا بالوعد اللي كنا نقطعوا على les clients تاعنا sur commentaire. كانوا يقولوا لنا وراهم les tête-à-tête، هذا الخطرة رانا جيناكم ب plusieurs couleurs تاع ال tête-à-tête. قبل ما نبدا لكم في الوصف تاع ال tête-à-tête هذه، راح اقول لكم بارك الله فيكم انتم المتابعين الاوفياء تاعنا، العائلة الكبيرة toujours من محلات الثقه. رانا هنا باش نوقفوا معاكم، باش نفرحوكم، باش toujours نتوما تلقاو روحتكم à l'aise، soit في la page ديالنا او في اليوتيوب او الانستغرام، او حتى حضوركم للمحل هو اللي موجود في القليعه، ولاية تيبازا، امام مخبر تحاليل الدم. Bon، نبدا لكم بهذوما اللي راهم très demandés. كيما يقول لك، نبدا لكم tête-à-tête هذه. Tête-à-tête هذه كيما يقول لك للعرسان ولا للزوجين nouveaux mariés، اللي هذه disponible تاعها تحطها في la chambre تاعك بها بلا table. هذه نبدا لكم، هذه مخدومة كامل بال capitonnage، les couleurs، اطلب اللون اللي تحبوه يكون حاضر ناظر من محلات هذا الثقه. هاكم تشوفوا la finition، pied تاعها حاجة مخدومة bien finie، عالية على الارض، خفيفه. حاب يقول dérangement على المراة ولا حاجة خفيفه. La finition هاي قدامكم خوتي، وعندنا plusieurs couleurs. راح نوريكم دوكا شوية les couleurs، تبعوا واحدة بوحده، ومن بعد اي استفسار رانا هنا. خوتي خواتاتي، كما قلت لكم راكم شفتوا كاع les couleurs اللي راهم متوفرين عندنا في المحل. اي استفسار، اي حاجه، رانا هنايا باش نوصلوا لكم الامانه. اتصلوا بينا، راه كاين plusieurs couleurs نخدموه لكم كما يقول لك في اقرب الاجال. Le prix تاعو راهو ب 3 مليون، la table plus les deux banquettes هذوما، حاب يقول كراسي هذوما قاعدة تاعهم مريحه. ما عليا غير ما نقول لكم في الاخير بارك الله فيكم، كثرونا من j'aime، abonnez معنا. اخر الكلام، سلام، صحة شريبتكم، سلام.